السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني المشاهدين، تحية خاصة من خوكم نافع. جينا نوريكم تبارك الله الخير اللي كاين هذا العيد وعواشر مبروكة. الحولي كيتواجد قرية ولاد موسى بالضبط امام بيم ديال secteur 6، يعني شارع العلويين كما كتشوفوا تبارك الله. السردية هذه اخويا ياك. السلام عليكم. بعدا منين المرقد اخويا؟ قلعة السراغنة. الله يعمر من هنا حتى القراقره. تحياتي. نشوفوا المليح كما كتشوفوا اخواني المشاهدين، راسه وحده تقاده وحده تبارك الله. شحال هذا الخير هذا؟ 110. ها انتم اخواني المشاهدين تبارك الله 110 ومازال طيح الطابله كما كتشوفوا. الخوت المليح كاين، الاثمنه كاينه تبارك الله. الا بغيتي المليح راه الثمن كاين الخوت تبارك الله كما كتشوفوا. المرقد ديال قلعه السراغنه تقريبا اثمنه ثمن واحد كيبانوا لي. كاين حتى 150. من الشالين. 150 حتى 70. كاين الخوت من 70 حتى 100 150 الخوت كما كتشوفوا. راه كاينه الصغيرة تبارك الله، ها هي بحال هذا ديال ها هي. جروا جروا اخويا. ها انتم الخوت راه مول 70 شاري تبارك الله. ها هو الحولي تبارك الله مطنطن حرش سردي تبارك الله. ها المليحه عاوتاني ديال 100 تبارك الله كما كتشوفوا خير الله وحورش تبارك الله، ما كاينش الهيدوره. هذا شحال اخويا؟ 150. 150 تبارك الله الخوت يستاهل. كلشي عيد، الدرويش عيد. لا لا تبارك الله كل شيء عيد ان شاء الله، ما يبقى حتى واحد بلاش. ها المليحه الخوت. شحال اخويا النمرة ديالكم الخوت؟ 06. 06 شوية عليك. زاد عليا 06 97. 06 97. 33. 33. 95. 95. 90 في الاخر. 90 في الاخر. ها انتم الخوت هذه هي النمرة المرقد ديال قلعه السراغنه. مرحبا بالجميع كما قلت لكم قرية ولاد موسى سلا، امام بيم ديال secteur 6 كما كتشوفوا. هذا هو بيم شارع العلاويين، بيم ديال secteur 6. وتبارك الله راه كلشي عيد، مول 70 مول 100 مول 150 كلشي عيد تبارك الله. ونشوفوا كراج اخر ان شاء الله. السلام عليكم الخوت. هذا الكراج الثاني اللي قلت لكم بقرية ولاد موسى secteur 6 قدام بيم. هادو تبارك الله البراكه المليح تقاده وحده تبارك الله في صاله وحده كما كتشوفوا. ديال من المرقد اخي؟ المرقد ديال ازيلال اخويا. ازيلال. ديال ازيلال تبارك الله تبارك الله. كما سمعتوا الخوت هادو راه الغنم ديال ازيلال تبارك الله. عينا سردون ياك؟ اييه. البراكه حورش تبارك الله المليح ما كاينش الهيدوره. هذا تباع هذا ياك؟ شحال اخويا مشى هذا؟ هذا مشى ب 100,000 الخوت، 5000 درهم. ها هو تبارك الله كل شيء يعيد، درويش يعيد، اللي عنده يعيد. هذا اخويا بشحال؟ هذاك اخويا 86. هذا 86 الخوت كيطلب وراه يتصاوب. المرقد ديال ازيلال كما شفتوا الغنم البرقيه هذه الحمراء الراس حمر تبارك الله في صاله وحده تقاده وحده. يعني ارخص ثمن العموم شحال واغلى ثمن شحال؟ كاين 105 110 من 80 للفوق حتى 105 110. كما سمعتوا الخوت كاين من 80 حتى 110. ممكن الشريف النمرة ديالك ديال التليفون؟ 06 71 97 49 63. عاودها عمي. 06 71 97 49 63. هذه هي النمرة الخوت كما قلت لكم اللي بغى شي حاجة شارع العلويين قرية ولاد موسى امام بيم. نشوفوا كراج اخرى الخوت ان شاء الله والله يدير لي فيها الخير. السلام عليكم الخوت. بالنسبة لعشاق الخروفه، خروفات تبارك الله، الخروفات خروفات ملاح كما قلت لكم. قرية ولاد موسى شارع العلويين secteur 6 امام بيم. الناس راه كتاخذ، الناس راه كتبيع وتشري. تبارك الله راه الشاري كاين، الخير موجود. هادو براكه، هادو البراكه تبارك الله، راه لا راس وحده كتسمى. تقول بشي حاجة الله يهديك. والسلالات محضيض. شي حاجة زعما والله ما تقول. السلالات محضيض. كما سمعتوا الخوت، السلالات محضيض. هذه السلالة ديال تيم حضيض تبارك الله، حرشه تبارك الله براكه. خويا النمرة التليفون ديالك؟ نمرة التليفون، نعطيك نمرة التليفون. شوية عليك. صافي تباع ب 60000 غير شمو. انتم اخواني المشاهدين، هذا مشى ب 3000 درهم، 60000 ريال تبارك الله. ديال ازيل ديال تيم حضيض. ديال تيم حضيض. تيم حضيض. الخير ديال تيم حضيض اخواني المشاهدين، لا راس وحده تبارك الله، تقاده وحده. ارخص حولي شحال واغلى حولي شحال؟ ارخص حولي 60000، ارخص حولي 60000، اغلى حولي 90000، 94 92. ها انتم اخواني المشاهدين، راه ما 90000، 94. راه ما كاين. ارخص الحولي من 60 الفوق. من 60 حتى ل 94. ها انتم تبارك الله والصلاة على النبي، ثمن مناسب. ما كاين لا 100 لا 120 لا كاينش. والو. ها انتم ما الخوت. كانش 100 ولا 120. ها هما تبارك الله 96 94، اللهم بارك. صافي عادي. لا نزيدوها له. شحال قال هذاك اخويا؟ هذا خلاه لنا 73. 73 الف ريال اخواني المشاهدين كما كتشوفوا. جربنا باش يشوف الناس، باش الناس يبقى يشوف. باش نيت يعرفوا الاثمنه. 73 اخواني المشاهدين، هذا باش مشاو لا؟ لا، باش تباع. باش تباع تبارك الله، حرش. ها انتم برقي الناس، الغنم ديال الدرويش راه كاينه تبارك الله والصلاة على النبي. كلشي عيد، مول 60، مول 70، مول 100. خويا النمرة ديالك اخويا؟ خويا النمرة 06 01 30 53 60. هذه هي النمرة اخواني المشاهدين. شي حاجة مرحبا. قرية ولاد موسى، شارع العلويين، أمام بيم. تبارك الله كما كتشوفوا الخروفات تبارك الله. الخروفات شحال عمي الخروفات دايرين؟ عمي الخروفات من 40 حتى 50. تبارك الله انتم الخروفات. 40 حتى 50، كان 44، كان 44، 46، 48 حتى 50. تبارك الله الخير بالنسبة لعشاق الخروفة الخوت. تبارك الله الخير موجود كما قلت لكم، قرية ولاد موسى أمام بيم. الناس راه كتشري الخوت، الناس راه بايعه وشاريه. ها واحد الاخ تا هو، واحد الزبون تا هو راه كيشوف. بغينا نسولوك الشريف على الاثمنه وكي داير السوق. اثمنه شي على هذا الصباح ولا؟ ياك اخويا؟ زعما بالنسبة للدرويش قاصحة قاس عليه الثمن. وكاين اللي كيقول ولكن اغلبية السنة الغلا كما قلت. ان شاء الله مازال يرجع السوق شوية ان شاء الله. ان شاء الله اخويا، نتمناو خير وشكرا. خديتي ولا مازال؟ ولي عاد والله يجيب الخير. تحياتي، الله يكبر فيك. خير تبارك الله ديال مولانا. كما قلت لكم شارع العلويين، قرية ولاد موسى، secteur 6، قدام بيم. اللي بغى شي حاجة راه الخير موجود الخوت. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة، ومازال نشوفوا الأثمنة ومازال نشوفوا الحوالة ونمشيو نشوفوا كراج اخر. السلام عليكم اخواني المشاهدين، كما قلنا لكم رجعنا لكم الكراج اخر عاوتاني تبارك الله، بقرية ولاد موسى، شارع العلويين بالضبط، امام بيم supermarché. تبارك الله راه الخير موجود، اللي بغى شي حاجة يجي بالضبط، secteur 6، قرية ولاد موسى، قدام بيم. راه تبارك الله الخير موجود كما كتشوفوا، الغنم برقية حرشه تبارك الله. خير الله تبارك الله. منين اخويا المرقد؟ هذا المرقد يا اخواني المشاهدين ديال ازيلال. تحية الناس ازيلال تبارك الله. هاي الاعشاب هذه اللي راعيه. تبارك الله المرعى ديالها غير في الجبال الخوت كما كتعرفوا في ازيلال. ازيلال الى جات فيها عين اسردون تبارك الله غير الجبال والطبيعة تبارك الله. تبارك الله تقريبا راسه وحده في صاله وحده تبارك الله. ارخص حولي عمي، ارخص حولي شحال واغلى حولي شحال؟ ها انتم كما كتسمعوا اخواني المشاهدين، ارخص حولي من 80 حتى 120، كلشي عيد تبارك الله، الدرويش كلشي عيد، الغنم تبارك الله الخير موجود. المرقد هو ازيلال، كترعى على الاعشاب وراكم عارفين، والطبيعة والشيح. هادو اخويا مبيوعين ياك؟ هادو الخوت راه تباعوا تبارك الله. السلعة كما كتشوفوا، مول المليح راه كيدي المليح. انا خويا تبارك الله هادو كاع تباعوا اللي معلمين الخوت. خويا ممكن تعطيني النمرة التليفون ديالك؟ غير شوية. 06 55 55 10 10 04 04 32. 32. كما كتشوف سمعتوا اخواني المشاهدين، هذه هي النمرة ديالو والبلاصه بالضبط في قرية ولاد موسى، شارع العلاويين، قدام بيم. هذا بشحال مشى اخويا؟ مشات الجواب. هذا تبارك الله وصل عن بي 110 تبارك الله. خير تبارك الله. خير الله تبارك الله يستاهل. هذا مشى ب 110 الخوت تبارك الله، حواله مطنطنين تبارك الله. المرقد ازيلال. سلام. هذا اللي كياس، هذاك اللي كيشرب الخوت راه قال لي 110، 110 ديال الالف. المليح كاين والاثمنه كاينه الخوت، وكل شيء ان شاء الله يعيد. الدرويش كاين الحولي ديالو، اللي عنده راه عنده الحولي ديالو. إيه والله يسخر لكل واحد، ونشوفوا كراج اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله إخواني المشاهدين. كما كتشوفوا جينا لكراج اخر عاوتاني نوريكم الغنم البرقية تبارك الله. المليح كاين، غنم موجودة تبارك الله، ديال الدرويش، ديال اللي عنده، اللي ما عندوش الغنم موجودة تبارك الله. كما قلت لكم إخواني المشاهدين، المرقد إلا بغيتوا العنوان هو قرية ولاد موسى، قرية ولاد موسى، شارع العلاويين، قدام بيم، secteur 6. خويا هذا منين المرقد ديال هذا؟ ازيلال. تحية الناس ديال ازيلال. كما كتشوفوا راه الغنم ديال ازيلال المرقد الخوت، الله يعمرها دار، غير الجبال. هذا المرعى ديال الجبال تبارك الله. هذا بشحال هذا مبيوع؟ هذا اللي معلم بشحال مشى خويا هذا؟ ها انتم تبارك الله الخوت، هذا مشى ب 75، ما كاين لا 100 لا 120. الدرويش عيد، كل شيء عيد. هذا راه مشى ب 75 ديال ازيلال، الغنم البرقيه تبارك الله، الحمراء، الراس احمر. خويا تخلي لنا النمرة التليفون ديالك، عطينا النمرة. سماك الله بعدا. علي الزوري. علي. الزوري. علي الزوري، متشرفين علي. علي يعطيكم النمرة ديال التليفون الخوت، تواصلوا معاه اللي بغى شي حاجة. راه الحولي ديال 70، 74، 80 اللي بغيتيه كاين عنده. عطيهم النمرة اخي. 06 زيد. 49 زيد. 74 زيد. 23 زيد. 81. هذه هي النمرة الخوت، اللي بغى شي حاجة يعيط ليه. كما قلت لكم قرية ولاد موسى، secteur 6، شارع العلويين، قدام بيم. بيم راه معروف، راه الشارع اللي ديال بيم راه فين كاينين هادشي اللي صورت معاكم. وتحية لكم الخوت، والله يسخر والله يجيب لي فيها الخير. تحياتي اخواني المشاهدين، السلام عليكم. جينا الكراج اخر الخوت، كما كتشوفوا الخير موجود، الغنم برقية حرشه تبارك الله. هذه منين المرقد اخويا؟ ازيلال. ازيلال، الناس اللي عمرها دار. راكم عارفين الناس ديال ازيلال، الجبال تبارك الله والطبيعة والاعشاب. هاد الغنم كتكون راعيه في الجبال تبارك الله. هذا شحال اخويا مثلا هاد الحولي هذا؟ هذاك 84. ها انتم الخوت الخير موجود، هذا 84 ومازال طاح الطابله مع بنادم. ها انتم الخوت الخير موجود. هذا بشحال هذا؟ هذا هذا اللي واقف الصغير. هذا. حنا كنوريو الصغير للدرويش، كنوريو الكبير. 48. الخوت هذا 48 كما كتشوفوا، هذا تبارك الله حرش وراه ولد العام. هذا هو مول الماشية. تحياتي. قول يا المرعى ديال ازيلال حرشان مليح، غير الاعشاب. غير الاعشاب. خلي لهم نمره التليفون اخويا. 07 زيد. 62 زيد. 30 زيد. 82 زيد. 88. هذا هو الرقم الهاتف ديال هذا السيد. كما قلت لكم شارع العلويين قرية ولاد موسى بالضبط، امام بيم supermarché ديال بيم، راهم في الشارع ديال بيم. كما كتشوفوا الدرويش يعيط ارخص حولي شحال واغلى حولي شحال مثلا؟ 90 48. ها انتم اخواني المشاهدين، راه مول 48 يعيد، مول 50، مول 60، مول 70، راه الخير موجود. الحمد لله. سير الله يسخر لكم والله يسخر الجميع، وعواشر مبروكه.